وبركاته. هنعمل النهارده زيتون ملون ده الجميل ده. بص الحبايه دي ما شاء الله، ده مش كلاماطه ولا عزيزي ولا تفاحي، ده زيتون ملون نزل كده. اول حاجه غسلناه غسله كويسه ورشينا عليه مقدار الكيلو دوت او كيلو ربع 4 معالق ملح وسيبناه ساعتين ياخد ودي في الملح كده وننزل ميته وصبغته. الحمد لله ما نزلش اي حاجه، ما فيش اي حاجه فيها. اول حاجه نعملها هننزل بالجزر بتاعنا المبشور كده الكميه بتاعتنا كلها، ما بيخليش حلو بيديه طعم. الناس بتاكل الجزر كمان ما بترموهوش. وهننزل بالهريسه بتاعتنا كده وهنقلب كده كل الكميه بتاعتنا دي مع بعضيها كده تاخد وتدي مع بعضيها. خلي بالكم كده الزيتون يعتبر اتخلل، هو مش حاجه تانيه غير كده، احنا ملناش حاجه تانيه هنعملها غير الكلام ده. اسهل حاجه الزيتون ده، اسهل تكليف الزيتون ما بنضيفش حاجه عليه ولا ده كرفس احنا عاملينه في روزي. طبعا هننزل في الحاجات دي كده هيفك بقى كويس كده. احنا خلصنا الكميه بتاعتنا وهنجيب بقى البطرمان بتاعنا نعبي فيه. وبعد ما كده ما سخناها دي وحطينا فيها معلقتين ملح وهنا 4 يبقى 6، ده مقدار كيلو ربع، وسيبناها اما تبرد كده تبقى زي دمعه العين وعقمناها. يلا بقى نعبي البطرمان بتاعنا. هننزل بقى بالزيتون بتاعنا بعد ما تبلناه وكله تمام. ونظبط كده المساحه بتاعتنا. وطبعا احنا مش هنسيب الكميه بتاعت المخلل دي او الجزر، مش هنسيبها خساره. هنقلب دي مع بعضيها كده وهننزل بقى بالميه بتاعتنا. وكده احنا عملنا الكميه بتاعتنا وخلصنا. الزيتون بتاعنا خلص تمام التمام والكرفس ابتدى يفك، وهنقلب ده مع ده بيديه ريحه وطعم حلو. اهم حاجه الميه تكون مغطيه، مش مغطيه كتير، مغطيه يا دوبك عقلتين بعد الزيتون بتاعنا اهو عشان ما دخلش هوا. ماشي؟ ان عجبتكم وصفتنا من فضلك دعمنا وخش معانا في القناه واشترك معانا ودوس لايك.